دلوقتي هنتكلم على موضوع صغير عبارة عن مجموعة ليجامنتس مهمة موجودة في الفوت. أول ليجامنت هنتكلم عليها هي ليجامنت اسمها بايفوركيت ليجامنت. بتطلع عاملة زي حرف الواي، تطلع من هنا upper surface of the anterior part بتاع الكالكانيوس من هنا، وبعدين تتقسم اتنين، جزء رايح كده يمسك في النافيكولار اللي هي دي، وجزء رايح كده يمسك في الكيبويد، عاملة زي حرف واي. الليجمنت دي بيسموها باي فوركيت ليجمنت، ليها ستيم وليها فرعين. الفرع ده يسموه دورسال كالكينيو نافيكولار، والفرع ده يسموه دورسال كالكينيو كيبويد. ادي اول ليجمنت معانا. تاني ليجمنت هنتكلم عليها ليجمنت مهمه موجوده تحت الهيد اوف تيلس، اسمها سبرينج ليجمنت. سبرينج ليجمنت يمكن شفناها قبل كده مع الانكل جوينت، بيمسك فيها الدلتويد ليجمنت. الليجمنت دي موجوده هنا اهو كده. من فين لفين بقى ماسكه؟ ماسكه من البلانتر سيرفيس اوف نافيكولار من هنا، متجهه لورا، ماسكه هنا في الساستنتاكلم تيلاي بالمنظر ده. الليجمنت دي اسمها سبرينج ليجمنت، وموجوده تحت الهيد اوف تيلس من النافيكولار للساستنتاكلم تيلاي، ويسموها ساعات بلانتر لانها من تحت كالكينيو نافيكولار ليجمنت. يبقى البلانتر كالكينيو نافيكولار ليجمنت هي نفسها السبرينج ليجمنت. ليه سموها بالاسم ده؟ لان لما نيجي نمشي بالفوت بوزن الفوت بنحمل عليها وترد تاني، يعني الليجمنت دي مش الاستيك، فهتمنع نزول الفوت للارض كده، فهي بتنزل تتمط سنه وترجع تاني زي السوسته. سبرينج زي السوسته بالظبط. ده بالنسبه للليجمنت اللي على الميديال سايد هنا. عندنا هنا كمان من الانتيريور تيوبركل اوف كالكينيوس لللور سيرفيس اوف كيوبويد ليجمنت قصيره اسمها شورت بلانتر. شورت بلانتر ليجمنت من هنا لهنا. اوكي، عليها بقى من اللور سيرفيس او بلانتر سيرفيس اوف كالكينيوس من وراها ليجمنت اطول. الليجمنت دي سوبرفيشال او نايمه على الشورت بلانتر. اسمها ايه بقى الليجمنت الاكبر؟ اسمها لونج بلانتر، جايه من ورا شويه ورايحه مغطيه على الكيبويد وتعدي على الجروف ده. الجروف ده كان فيه تندون اوف برونياس لونجس عشان تروح تمسك في السكند والثيرد والفورث بيزز اوف ميتاتارسال بونز. اللونج بلانتر ليجمنت بتحول الجروف ده لتانل ماشي فيه التندون، والليجمنت تحول او تحبس التندون في مكانه ما يخرجش من مكانه. لونج وشورت بلانتر ليجمنت موجوده على اللاترال سايد اوف ذا بلانتر سيرفيس اوف ذا فوت. دي ايه؟ بايفوركيت. وهنا مين؟ على الميديال سايد سبرينج، وعلى اللاترال سايد اتنين، شورت من هنا لهنا ولونج من هنا للبيزز اوف ميتاتارسال بون. كده خلصنا الليجمنتس اوف ذا فوت. نشوف فيديو تاني بالنسبه للارشز اوف ذا فوت. الفوت مش فلات، الفوت يا جماعه مقوسه من تحت، وعندنا ثلاث اقواس. واحد على الميديال سايد اسمه ميديال لونجيتودينال ارش، معلش العظمه دي ميسنج بس هنتوقع او نتخيل انها موجوده. الفيرست ميتاتارسال بالفلانجيز بتاعتها. عندنا ميديال ارش الناحيه دي، وعندنا لاترال ارش الناحيه الثانيه، وبينهم ترانسفيرس ارش. طيب تعالوا نمسك الميديال ارش كده ونشوف بيتكون من ايه. يبتدي من هنا من الكالكينيوس ويطلع للهيد اوف تيلس، وبعد كده نافيكولار، وبعد كده الميديال كونيفورم والانترميديت كونيفورم واللاترال كونيفورم. 3 كونيفورم. يبقى بيبتدي كالكينيوس هيد اوف تيلس نافيكولار 3 كيونيفورم 3 ميتاتارسلز اللي هم الثلاثه الميديال ايه ميتاتارسل. الارش ده اسمه ميديال لونجيتودينال ارش، وبيسموه كاينيتيك لان احنا بنحمل عليه في الووكينج، فلما نيجي نحمل مع الفوت تنزل وتطلع معايا على الارش ده، لكن وانا واقف بحمل على الثاني اللي هقول لكم عليه. اعلى نقطه في الارش دون هي هنا هيد اوف تيلس. تاني يبقى كالكينيوس هيد اوف تيلس نافيكولار 3 كيونيفورم اللي هم دول، وبعدين 3 ميتاتارسل الميسنج والاثنين دول. ده الميديال لونجيتودينال ارش. طبعا الفاكتورز اللي هتعمل سبورت الارش ده هناخدها في المحاضره. نيجي الناحيه الثانيه
نشوف البوني ستراكشر اوف ذا لاترال ارش. كالكينيس كيبويد، واضح من المنظر كده ان الميديال اعلى لانه وصل للهيد اوف تيلس، لكن هنا كالكينيس كيبويد 2 ميتاتارسال لاترال، ده اسمه لاترال ارش او ستاتيك ارش لان احنا بنحمل عليه في الستاندنج. يبقى احنا بنحمل على الميديال في الووكينج وبنحمل على ده في الستاندنج. بالعرض بقى عندنا ترانسفيرس ارش اللي هو ده. ايه العظمات دي؟ يقول لي دي مين؟ دي كالكينيس، يبقى دي كيوبويد. ودول مين الاخوات؟ 3 كيونيفورم، والبيزز اوف ميتاتارسال بون عاملين قوس بالعرض اسمه ترانسفيرس ارش. يبقى دي اسمها ارشز اوف ذا فوت. النسبه الفاكتور سبورتنج والفانكشن هناخدها في المحاضره. ونشوف بعض في فيديو تاني ان شاء الله. مع السلامه. هنتكلم دلوقتي على الانكل جوينت. طيب الانكل جوينت اول حاجه مين العظم بيركب مع بعض؟ العظمه دي من الفوت اعلى عظمه هي اللي هتشارك في الانكل جوينت. تيلس ابر سيرفيس ميديال لاترال. الابر سيرفيس والميديال بتاعها مع اللور اند اوف تيبي بالمنظر ده، لكن اللاترال سيرفيس بتاعها مع اللور اند اوف فيبولا اللي اسمه لاترال ماليوس. اللور اند اوف فيبولا بيشارك في مفصلين على فكره، في مفصل هنا ده مع النوتش دوت اسمه inferior tibiofibular joint، لكن اللور اند اوف فيبولا هيوصل لللاترال سايد اوف تيلس ويعملوا مع بعض ايه؟ يعملوا مع بعض الانكل جوينت. يبقى اللاترال ماليوس مع اللور اند اوف تيبيا مع التيلس ده الانكل جوينت ارتيكولار سيرفيس. تعالوا نشوف الليجمنتس اللي موجود. المفصل ده بيعمل حركتين، دورسي وبلانتر فليكشن، ده بيصنف ساينوفيال هنج، والهنج جوينتس كلهم بياخدوا الليجمنتس بتاعتهم من الجناب يعني على الميديال واللاترال ايه سايدز. تعالوا نركب هنا اهو اللور اند اوف ذا تيبيا اهو بالمنظر ده كده. في ليجمنت مثلثه، ليجمنت المثلثه دي هتيجي تمسك من الميديال ماليوس كده، ليجمنت مثلثه، والليجمنت دي واخده مساحه كبيره، لكن الايبكس بتاعها جاي من الميديال ماليوس، والبيز هيمسك على 2 ليفلز هنا وهنا فوق بعض. طيب على الليفل ده ماسكين في عظمه اسمها تيلس، هنا في النك وهنا في البادي اوف تيلس. بعد كده هو الليجمنت تنزل لتحت اكتر وتمسك هنا. العظمه دي اسمها نافيكولار لان قدام التيلس دي نافيكولار في النافيكولار تيوبروستي، وتمسك كمان الليجمنت في العظمه البارزه على الميديال سايد اوف كالكينيوس الاسم الصعب اللي انتوا عارفينه باسم ساستنتاكلم تيلاي، زائد ليجمنت جايه من الساستاكلم تيلاي للنافيكولار تيوبروستي تحت التيلس. اسمها ايه الليجمنت دي؟ اسمها سبرينج ليجمنت. يبقى ده الليجمنت اللي على الميديال سايد. الليجمنت دي اسمها دلتويد. الدلتويد ليجمنت او الميديال ليجمنت اوف ذا انكل جوينت دي ريليتد لتو تندونز من الثلاثه اللي جايين من البوستيريور كومبارتمنت ديب للفليكسور تيناكلم. التو تندونز دول تبياليس بوستيريور والديجيتورا. تبياليس بوستيريور ماشيه كده راح النافيكولار تيوبروستي، والفليكسور ديجيتورا مع الساستنتاكلم. تو تندونز دول ريليتد للدلتويد ليجمنت. الناحيه الثانيه اللاترال ليجمنت اوف ذا انكل جوينت هيبقى عندنا 3 باندز. anterior talofibular من النيك اوف تيلس للانتيرو بوردر اوف لاترال ماليوس، وبوستيرور تيلوفيبولار من البادي اوف تيلس. اهي التيلس اهي يا جماعه، ده البادي اللي انا ماسكه، ده نيك. الليجمنتس اللي طالعه عندي هنا هون واحده رايحه للنيك اوف تيلس انتيرور تيلوفيبولار، وواحده رايحه للبادي اوف تيلس. اللي رايحه للبادي اوف تيلس طالعه من حفره، الحفره دي اسمها ماليور فوسا. هنا ليجمنت اسمها بوستيريور تيلوفيبولار. اوكي. الليجمنت الوسطانيه بقى اسمها كالكينيو فيبولار لانها جايه من اللاترال سيرفيس اوف كالكينيوس. 3 بانز يا جماعه، انتيريور وبوستيريور مع التيلس. انتيريور تيلو فيبولار، بوستيريور تيلو فيبولار، وكالكينيو ايه فيبولار. بعض الكتب زي كتابنا بيزودوا ليجمنت اللي هي بوستيريور تيلو فيبولار، تيبيو فيبولار، بوستيريور تيبيو فيبولار. ليجمنت دي موجوده من ورا هنا اهو، الحته دي ماسكه في الابر بارت برضو بتاع نفس الفصه دي، وراح تمسك في الباك اوف ذا تيبيا. توصلش للميديال ماليوس زي كده ما بيقول، لكن هم قايلين كده. الليجمنت دي موجوده هنا يا جماعه،
تبع الانفيرو تيبي فيبلر جوينت، وبيقولوا انها بتكمل السوكت او بتكمل الجوينت اللي هو الانكل جوينت. ليجمنت دي اللور بارت بتاعها طالع من الابر بارت اوف ميليور فوسا للباك اوف ذا تيبيا، اسمها بوستيريور تيبيو فيبولار ليجمنت. كده شفنا الليجمنتس بتاعه الانكل جوينت والارتيكولار سيرفيس. اشوفكم على فيديو جاي ان شاء الله.